49. راح يراسله، يحولك الى مشرف السويد، يراسلك مشرف السويد الاخ ياسر، تعطيه على طريق حساب السويش مال شكرا السويد. جزيلا، وخليك على هذا النهج والله يوفقك في الدنيا وبالاخرة. ولو حبيبي، اعرف تقلد من انت كان انا قلدته. مو، لا، مو مهم. والله العظيم. المهم العقيدة مالتك. لا، مو ادري، والله العظيم، شوف، مو طائفي انت، والله العظيم بدون مبالغه وحق الامام علي، ايش قد اشوف هسه لك حوارات مو طائفي، يعني ما تقول هذا من فلان، تقول مخالف. والله يوفقك ان شاء الله بالدنيا وبالاخرة حبيبي. راح اتواصل ويا هذا ان شاء الله. شكرا جزيلا، ممنون منك حبيبي. حبيبي. وراح يكتبوا لك الرقم بالتعليق هم، خذ له صوره للتاكيد. اي والله هسه. يلا، شكرا جزيلا حبيبي الغالي، ممنون منك. حياك حبيبي. وانا كتبوا له رقم وثبتوه. مولاي، بعد ياسر مشرفك؟ اي، ياسر ابو امريكا، يدزوا له الى التبرع وارسلوا لي صوره الفاتورة. اخت من امريكا ايضا تبرعت ب5 سلات رمضانيه، لبنانية ساكنة في امريكا، جزاها الله خير. ما شاء الله، هاليومين اهل لبنان والسعوديين ماخذين الساحة. تدرون؟ السعوديين ولبنانيين صار لهم يومين ماخذين الساحة بالتبرعات، ما شاء الله. طيب شباب، هذا الرقم راسله. اي الفطرة، اي ما في مشكلة، الكفارة، الدية، ماكو مشكلة، راسلوا الرقم هذا. يلا اخوان، خلينا ناخذ الحوارات يا ابا عبد.